حلم الميدالية العربية بيتبخر في كأس العالم رغم الخسارة ورغم الحصول على المركز الرابع، إلا إن انتوا شرفتونا وعملتوا أداء يشرف كل العرب ووصلتوا لمرحلة أقسم بالله كانت يعني حلم بالنسبة لكل العرب. انتوا وصلتوا لنص نهائي كأس العالم يا جماعة، ده انتوا حققتوا تاريخ وإعجاز وإنجاز يا مغاربة، أقسم بالله عليكم انتوا تفتخروا بمنتخبكم وببلدكم وبلاعيبتكم يا جماعة. انتوا شرف وفخر لينا كلنا والله العظيم يا جماعة. انتوا خليتوا وحدتوا العرب كلهم ان هم يشجعوا منتخب واحد بس، هو منتخب المغرب. hard luck طبعا لمنتخب المغرب، كنا نفسنا يعني ان انتوا تحققوا المركز الثالث، بس قدر الله ما شاء فعل، وان شاء الله تقدموا احسن اداء وتوصلوا لاحسن مرحلة في كاس العالم القادم ان شاء الله. عليكم انتوا تفتخروا ان انتوا شرفتونا وشرفتوا العرب كلهم وافريقيا باكملها. فخر والله العظيم واعجاز وانجاز تاريخي يا مغاربة.